يا السلام عليكم الخوت. اليوم جيتكم واحد la vidéo جديد. كما كتشوفوا معنا واحد خونا كتب لي في التعليق في اليوتيوب، قال لي العربي كيفاش كتسجل في الصالون. واليوم جيت ندير لكم واحد الفيديو خفيف على الصالون وتشوفوا ال design ديالو. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو ونخليكم مع الصالون. نتمنى يلا دوزو كاملين intro، يلا نتفرجوا في الصالون. ايوا نبداو. عدنا. نشوفكم كاملين من فوق شوية، فوق شوية، فوق شوية، فوق شوية، فوق شوية. كما الخوت كما كتشوفوا معنا هذا هو الصالون. المهم نبداو لكم وتشوفوا الديكور ديالو. شي حاجة ناضيه الخوت. اللهم بارك شي حاجة، اللهم بارك وزيد في ذلك الخوت. شي حاجة الاواخر. اللهم بارك وزيد في ذلك. المهم نتمنى يكون عجبكم la vidéo. ولا عجبكم ما تنساوش تباركوا على ال like وديروا لنا متابعه، ولا كنتي déjà abonné معنا وراك على like. المهم فيديو القابل ندير لكم شي فيديو على الدوزان، ولا كانت شي حاجة كتبوها لي في commentaire، كنقرا كومونتيرات ديالكم. و peace عليكم، تحية الناس اليوتيوب.